اهلا بكم في ركن صحافتنا الخفيفه اليوم الثلاث 15/3. جولتنا الخفيفه بنبداها مع الزميله ادى. صباح الخير ادى. صباح الخير اشرف، صباح الخير كل مشاهدينا، يوم سعيد على حضراتكم. النهارده بنبدا مع حضراتكم اول جولتنا الصحفيه من جريده الاهرام. تنفيذا لتوجيهات الرئيس قبيل شركه متخصصه لانشاء مدينه الاثاث بدمياط ومجموعه عمل لنقل المدابر لتنفيذ تكليفات الرئيس عبد الفتاح السيسي بسرعه استكمال الدراسات الخاصه بمشروعي مدينه الاثاث بدمياط ومدينه الجلود بالروبيكي. بحث المهندس طارق قبيل وزير التجاره والصناعه الخطوات التنفيذيه لتنفيذ المنطقتين، حيث ناقش خلال اجتماعين تاسيس شركه متخصصه بمدينه الاثاث بدمياط بين كل من وزارة التجارة والصناعة ومحافظة دمياط وشركة أيادي لتتولى مسؤولية إنشاء مدينة عصرية لصناعة الأساس تتواكب مع أحدث النظم العالمية بما يسهم بزيادة الصادرات المصرية، واحدة من الصناعات المهمة جدا طبعا. ومدينه الروبيك دي ما بين مدينه بدر والعين السخنه، دي للنقل المدابر، اختاروا هذا المكان لانه تعتبر يعني صناعه ملوثه شويه فبعدوها عن القاهره. نتحول الى جريده المصري اليوم. وبيلاروسيا تعرض على الحكومه خبرتها في تصنيع السيارات. التقى رئيس الوزراء المهندس شريف اسماعيل فلاديمير كولوفيتش وزير التجاره البيلاروسي الذي يزور مصر حاليا بحضور المهندس طارق قبيل وزير التجاره والصناعه وسفير بيلاروسيا بالقاهره. رئيس الوزراء اكد خلال اللقاء تطلعه الى تعزيز التعاون مع بيلاروسيا في مختلف المجالات الصناعيه والتجاريه والسياحيه للاستفاده الكامله من الامكانات الضخمه التي تتمتع بها البلدان واتفاقات الاعفاء الجمركي في اطار التجمعات الاقتصاديه. في المقابل اكد وزير التجاره البيلاروسي دعم بلاده لمصر في كل الاوقات، كما نوه الى رغبه الشركات البيلاروسيه في المساهمه في المشروعات المختلفه الجاريه بمصر. شدد ايضا وزير التجاره على استمرار حركه السياحه من بلاده الى مصر دون توقف خلال الفتره الحاليه. هننتقل لجريدة الوطن. وكل عام وحضراتكم بخير. بدء الاستعداد لموسم الحج من قبل الشركات السياحية. الشركات بتبدأ تلقي جوازات سفر الراغبين في الحج السياحي. اعتمدت اللجنة الوزارية العليا للحج برئاسة المهندس شريف اسماعيل رئيس مجلس الوزراء أمس النظام العام للحج هذا العام، واختارت اللجنة الجهات الثلاث المنظمة للحج وهي وزارة الداخلية والسياحة والتضامن بالضوابط الجديدة التي تضمنت أن يقوم المواطن الراغب في أداء الفريضة بالتقدم لجهة واحدة فقط من الجهات الثلاث المنفذة للحج على أن يتم تسجيل ومراجعة البيانات بمعرفة الداخلية لضمان عدم تقدم أي مواطن لأكثر من جهة، على أن تقوم كل جهة بعد ذلك بإجراء القرعة الخاصة بها. من جانبها بدأت شركات السياحة في تلقي جوازات سفر المواطنين الراغبين في الحج السياحي. كانت الناس بتقدم في حج القرعه وبتقدم سياحي، يعني بتقدم في كذا مكان على اساس يعني اللي ربنا يسهل بالظبط. طيب نروح لجريده الجمهوريه. شركات السياحه الروسيه تأمل في قرب الطيران الى مصر. أعرب ديمتري جوزين نائب رئيس اتحاد شركات السياحه الروسيه في تصريحات لاذاعه خدمه الاخبار الروسيه عن امله في استئناف الرحلات الجويه مع مصر مع بدايه موسم الربيع والصيف. أكد أن هناك الكثير من المؤشرات الإيجابية التي تدفع إلى التفاؤل في هذا الشأن، سواء من حيث تصريحات المسؤولين أو اهتمام شركات الطيران بالخدمة في المطارات أو حتى كثافة الاستفسارات من جانب المواطن الروسي حول موعد استئناف حركة الطيران. ذكرت الإذاعة بأن الرئيسين عبد الفتاح السيسي وفلاديمير بوتين تبادلا اتصالا هاتفيا يوم 7 مارس حيث تم خلاله التطرق لتهيئة الظروف لاستئناف حركة الطيران بين البلدين. كما نوهت على أن جوزين قد ألمح من قبل بأنه بعد استئناف النشاط السياحي مع مصر فسوف تبقى الأسعار كما كانت قبل وقف حركة الطيران. من جريدة الأهرام. بدء تنفيذ 31 شقة إسكان اجتماعي في 6 مدن جديدة. بدأت هيئة المجتمعات العمرانية في تنفيذ 31,164 وحدة سكنية بمشروع الإسكان الاجتماعي بعد أن تمت ترسيتها على الشركات المنفذة بمدن 6 أكتوبر والعاشر من رمضان والعبور والشروق والسادات والمنيا الجديدة. 6 مدن من بين من
200,000 وحدة اللي كلف بيها الرئيس عبد الفتاح السيسي. هذه الوحدات هيتم تنفيذها بالمشروع خلال عام من البدء. صرح بذلك المهندس كمال فهمي نائب رئيس الهيئة، وأضاف أن الهيئة مستمرة في أعمال الترسية على شركات المقاولات لاستكمال حوالي 100,000 وحدة سكنية وبدء في تنفيذها خلال أيام. يعني تم البدء في تنفيذ 31,000 وحدة، والمفترض أنهم يكونوا 100,000 وحدة. طيب نتحول إلى جريدة الأهرام وحالة الطقس خلال اليومين القادمين على جمهورية مصر العربية. الجو يتحسن خلال 48 ساعة. اللي عندنا خبر قبليه. تمام. طيب أنا عندي الجو يتحسن خلال 48 ساعة، والظلام يعم قرى المحافظات بسبب العاصفة وسوء الأحوال الجوية. أعلن الدكتور أحمد عبد العال رئيس الهيئة العامة للرصاد الجوية تحسن الحالة الجوية خلال 48 ساعة، حيث يسود اليوم وغدا طقس مائل للدفء شمالا حتى القاهرة، معتدل على السواحل الشمالية، دافئ جنوبا في أثناء النهار، وبارد ليلا على الأنحاء كافة. معنا الأستاذ وحيد سعودي يطمنا أكثر بالتفصيل على حالة الجو خلال اليومين القادمين. صباح الخير أستاذ وحيد. صباح الخير يا استاذ عبد الرحمن. استاذ وحيد طمنا على حالة الطقس. انتوا بتقولوا ان شاء الله ان الجو هيتحسن خلال ال 48 ساعة القادمة. طبعا مفيش شك حضرتك، يعني مقارنة بأول أمس في تحسن ملموس ونسبي في الأحوال الجوية تقريبا على كافة الأنحاء. يعني بعد العاصفة الرملية اللي ضربت البلاد ووصلت فيها سرعة الرياح ل 30 عقدة وتدهورت معها الرؤية لأقل من 1000 متر، الخرائط كلها بتقول في هدوء نسبي سرعة الرياح، وإن كان هناك أتربة عالقة بلغة الأرصاد، شواهد عالقة موجودة في الجو، لكن سرعة الرياح معقولة جدا، يمكن تنشط بس ما بين وقتي التغيير أو العصر، لكن دون تأثير على الأنشطة اليومية أو على عمليات السد الملاحة البحرية. ولكن يبقى الجو إن شاء الله زي ما اتفضلت حضرتك وقلت دافئ خلال ساعات النهار الليل، واحتمالات تسقيط أمطار خفيفة جدا على السواحل الغربية للبلاد تحديدا عند مطروح واسكندرية، وجنوب البلاد بدءا من سوهاج لغايه الاقصر واسوان. طيب السواحل الشماليه 19 درجه، القاهره والوادي البحري 21 درجه، شمال الصعيد الفيوم بني سويف المنيا اسيوط 23، جنوب الصعيد عند الاقصر واسوان من 27 ل 28 درجه مئويه. ده هيبقى خلال اليومين الجايين كمان يا استاذ وحيد مش كده؟ طبعا المزيد من الاستقرار ان شاء الله خلال 48 ساعه قادمه باذن الله. شكرا استاذ وحيد سعودي المتحدث الرسمي باسم هيئة الأرصاد الجوية. هنتعرف مع حضراتكم على أحوال المرور والشارع اليوم من سيادة اللواء أحمد هشام الخبير المروري. صباح الخير على حضرتك يا فندم. صباح الخير لحضرتك وصباح الخير للسادة المشاهدين. الشارع النهارده أخباره إيه؟ طبعا معلوم حضرتك بالنسبة لليوم ورشة عمل رسمية كافة قطاعات الدولة والمصالح الحكومية والإدارية، القطاع العام والقطاع الخاص، بالإضافة للمدارس والجامعات، هذا بالإضافة لتقلب الأحوال الجوية ووجود عاصفة طوالية موجودة الآن على كافة خطوط السير، بالإضافة لعدم وضوح الرؤية بالنسبة لخطوط السير لنظرا لوجود شبورة مائية خفيفة خصوصا على الطرق السريعة. وطبعا بينعكس على الرحلة الصباحية منذ الصباح الباكر في كثافات مرورية موجودة على كافة خطوط السير، سواء كانت خطوط السير سريعة ممثلة في الصحراوية والزراعية أو داخل مخابز القاهرة الكبرى أو داخل محافظات القاهرة الكبرى. لكن الإدارة العامة للمرور بالتنسيق مع إدارات المرور بكافة المحافظات بيتم التنسيق الآن عن طريق وجود خدمات مرورية مكثفة على كافة خطوط السير، هذا بالإضافة لوجود المساعدات الفنية على كافة خطوط السير لنحو الحالة المرورية والتعامل لا قدر الله مع أي حوادث مرورية سواء كانت بسيطة أو جسيمة، هذا بالإضافة لوجود خدمات إرشادية موجودة من قبل رجال الدورة العامة للمرور، كذلك الدورة العامة للمرور في القاهرة الكبرى موجودة بالنسبة لأعلى الكباري وبالنسبة لمطالع ومنازل الكباري، وكذلك بالنسبة لمداخل ومخارج الأنفاق. حتى الآن بداية الرحلة الصباحية بكثافات متوسطة متحركة، لكن نتوقع في الساعات القليلة القادمة أن تزيد تلك الكثافات وحتى انتهاء الرحلة الصباحية. لذلك احنا بننصح السادة المشاهدين أن تكون السرعة مناسبة بالنسبة للرؤية وعدم تجاوز السرعة القانونية والالتزام بقواعد وآداب المرور. أهم ما لدينا اليوم ان في حاليا مصادمة موجودة عند منزل كوبري الفنجري المتجه لحدائق القبة، دي عاملة نوع من التأثير بالنسبة للكثافات المرورية القادمة من مدينة مصر اتجاه حدائق القبة، بيتم الآن تجنيب السيارات على يمين الطريق. هذا بالإضافة لوجود عمليات الإصلاح والتطوير الموجودة على كوبري 6 أكتوبر
الى الطريق الدائري القادم من المعادي اتجاه مناطق كارفور والتجمع الخامس، فدي واخده حواض من الطريق، فدي عامل نوع من الكثافات المروريه، لكن في خدمات ومساعدات فنيه موجوده نص الطريق، لذلك بننصح الساده المشاهدين استخدام الحيطه والحذر. هذا بالاضافه انه بالنسبه للكثافات المروريه متوقعه اعلى اكتوبر، لذلك بننصح الساده المشاهدين استخدام المسطحات الارضيه، وخصوصا بالنسبه لمطلع اكتوبر اتجاه اعلى اسم الابدكيه اتجاه منزل الشهيد عبد المنعم رياض، لذلك ننصح الساده المشاهدين استخدام شارع الجلاء المسطح الارضي ومنه لمنطقه الاسعاف ومنه الى ميدان عبد المنعم رياض من مطلع اتجاه مناطق الجيزه. اشكرك شكرا جزيلا سياده اللواء احمد هشام الخبير المروري، شكرا جزيلا لك. بعد ما شفنا المرور وبعد ما شفنا حاله الطقس ومصر في عيون صحافتنا المحليه، نشوف مصر في عيون العالم والصحافه العالميه.